عليكم اخوان، السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في حلقه جديده ديال لي لايف شارك كاريرز. اليوم معنا واحد الضيفه اللي هي سي اون انجينيور ديتود دي ديفلوبمون اون فرونس. الضيفه ديالنا عندها واحد الباركور ان تي بو سبيسيال من ناحيه لا سبيسياليتي ديال الفورماسيون ديالها. الضيفه ديالنا هي كذلك خريجه ديال لي فيستيك كليه العلوم والتقنيات المحمديه، ومشات تكمل القرايه ديالها في اون فرونس. دونك اخوان، بلا ما نطول عليكم نصرفوا معنا ريم اللويسي اللي هي معنا دابا. ريم تفضلي. السلام عليكم. السلام عليكم. وعليكم السلام. ريم مرحبا. الله يبارك فيك. شكرا على قبول الدعوه. كما كنقولوا لجميع الضيوف كاع الناس اللي كيقبلوا الدعوه ديالنا، شكرا لهم بزاف. وفي هذه الحاله شكرا لك نتيا على الموتيفاسيون ديالك، على قبول الدعوه، انك جيتي غادي تشاركي معنا ليكسبيريونس ديالك في طون دومين اون لوكورونس تريتمون دو سينيال ايماجري ميديكال، ياك سي صا؟ بغيت كنشكرك على الدعوه وكنشكرك، هذا شرف ليا انني جيسبر بعدا نوصل لواحد دي زانفورماسيون اللي يكونوا اوتيل للناس يتفرجوا فينا. فعلا هما كاينين بزاف الناس ربما اللي ما عندهمش، ما عارفين شنو هي لا فيليير، شنو علاقه تريتمون سينيال بالدومين ميديكال. هادشي علاش انا اقترحت عليك باش نديروا هاد لو لايف ان شاء الله، باش نشوفوا هاد لا سبيسياليتي والناس يتعرفوا على كذلك. ربما سا بو انتريسي بزاف الناس. دونك ريم بسم الله. المهم راك عارفه القضيه كيفاش كدوز لا شتي ديال لايف قدام. عندنا ساعه مع الضيف، كنحاولوا نتعرفوا على الضيف ديالنا، الباركور ديالو منين داز، فين هو المحطات الكبرى اللي دعاش في حياته، وفي الاخر كنحاولوا نتعرفوا على لو ميتي ديالو. فهمتي في الحاله ديالك لو ميتي ديالك سي انجينيور ديتود دي ديفلوبمون شي ميديوير، ياك كريم؟ دونك فوالا. دونك السؤال الاول اللي هو شكون هي ريم لويسي، كيفاش تقدري تعرفي لينا راسك بعجاله؟ الوغ ريم اللويسي، 24 سنه، خريجة كلية العلوم والتقنيات المحمدية، وخريجة l'école universitaire de sciences et techniques de Clermont, France. Actuellement, je travaille, je viens de commencer de travailler pour l'entreprise qui fait le développement des logiciels qui sont utilisés pour des établissements de santé. Du coup, développement informatique, bien évidemment. D'accord. ولا سولتك على ريم شحال هادي زعما ملي كنتي كتقراي في الليسي ولا في الكوليج، زعما شنو هما كانوا التوجهات ديالك؟ واش كنتي عارفه راسك كان عندك مع الانفورماتيك، كان عندك مع شويه ديال الفيزيك، ولا ما كانش عندك بحال هكا؟ بغيت نتعرفوا عليك اكثر كيفاش وقع لك هذا التوجيه ودزتي اختاريتي هذا الدومين. صح، مهم بزاف الواحد يتعرف على المسار ديال الواحد ويشوف بارفا. كاين الناس اللي كيكونوا مش حال هادي عارفين شنو بغاو، شنو باغيين يوصلوا، ولا اش باغيين يوليو، وكاينين دوطخ بيرسون اللي اغتنموا الفرص وفور ميزور عرفوا وتوجهوا لداكشي اللي بغاو اترافير داكشي اللي تعلموا في المسار ديالهم. انايا من الجيل الثاني، من الكاتيجوري الثانيه، ستادير كو انايا فاش كنت صغيره بزاف، بوغ لا بتيت انيكدوت، كنت كنقول بغيت نكون استرونوت. كان كيعجبني داكشي ديال الفضاء، داكشي اللي ما عرفت حتى شي واحد. كنت كنقول فريمون بغيت نكون استرونوت، نطلع ليسباس و جو ديكوفر ليسباس، لي بلانيت، لي زيتوال، جو سي با كوا. و جيت فريمون فاسيني بهذا لو دومين. شحال كان عندك من عام؟ انايا 5 سنين 6 سنين صغيره، كنت ديك الساعه في بريمير. و جو مي رابيل بابا كان كيعطينا واحد الكتوبه، كان ديما كيقول لنا قراو وتعلموا وتثقفوا ويتو. وفاش كنت نقرا ديك الكتوبه كيبان لي ديما هذاك لو دومين ديال ليسباس كذا، كنقول واو هادشي كيعجبني. فينالمون كتجي تشوف كتصدم في الواقع، حيت كتقرا في البريمير واحد لو ريتم كتبناه انك قرايه، داكشي اللي كيعطيوك كتقرا، كتحاول تبريباري في الدار، كتمشي دوز امتحانات وصافي. يعني ميم هذوك لي غيف ولا هذوك لي زوبجيكتيف اللي كنتي باغي تحققهم فاش كنتي صغير كيبداو يتلاشاو بشويه
وان ميم طون كتولي كتعرف الواقع شنو فيه وسورتو المغرب شنو فيه وكتبدا كتقول بون اون فيرا بار لا سويت. في بريمير كنت تلميذه مهذبه مجتهده على قد الحال في العلم ديالي، كنقرا قرايتي كنمشي للامتحانات، ما كانتش جيتي جامي هذيك ليليف ستوديوز بوسوز اللي باغا تجي الاولى ديما وكذا، ما كانش عندي هذا هو لوبجيكتيف ديالي هو اني نقرا قرايتي ونوصل. في الكوليج والليسي سيتي باغي داكور. في الليسيرين باش ديما نحافظوا على الوقت ديالنا ونبقاو ديما باش نخليو واحد الوقيته بوغ بارطاجي بلوس داك الكوتي ميتي ديالك. انت ملي كنتي في الليسي شنو كان لوبجيكتيف ديالك ولا شنو نقول الحلم لو بروجي بروفيسيونيل ديالك ملي كنتي في الليسي؟ شكون كيسولني شي واحد على البروجي بروفيسيونيل ديالك شنو هو، نقول بون بغيت نولي هادي بريف. اون غرو كنت صراحه باغا ندير ميديسين باسكو كنت متاثره بواحد لونطوراج عائلي فيه بزاف لي ميدسان وكان كيعجبني هذاك لو دومين كتعجبني تو سكي رابور avec la médecine en gros. دوكو كنت حاولت نقرا وباش نجيب نقاط عاليه باش في الباك والجهوي نجيب مزيان اللي يقدر يخولني هذوك النتائج يخولوني انني نجيب واحد لو سوي باش ندوز الكونكور ديال الميديسين. الحقيقه المره هو انني فينالمون ديجا درت سيونس اكسبيريمونتال فيزيك شيمي. فوالا شي كنت بغيت نسولك عليه شنو هما كانوا التوجهات اللي ولا زعما شنو كنتي اختاريتي؟ دونك سيونس اكسبيريمونتال ومن بعد دزتي فيزيك شيمي. بقيت فيزيك شيمي ملي بدينا لورينتاسيون كنت فيزيك شيمي وبقيت فيزيك شيمي. ما كانش بصراحه ما كانش عندي مع المات اون غرو، ما كانش كيحمل المات بزاف. باغ كونط كان عندي ميول فيغ لا فيزيك وحتى السيونس هو كان كيعجبني السيونس والفيزيك. مي باغ كونط جافي شوازي اني ندير فيزيك بلوس باسكو كنت كنقول واخا ندير هاد لو دومين هاد لا فيليير غيكون عندي دي زور دو سيونس يعني غنقرا كوميم واخا دون فاسون ني با تري ابروفوندي بحال غنقرا ولكن المهم كان عندي واحد المقدار. Et en même temps كنت مازال كنقول واخا حتى مع الفيزيك شيمي غنقدر ندوز ميديسين الا جبت جوستومون لو سي. دوكو فوالا كنت درت فيزيك شيمي ابري فينالمون ما جبتش سي زقلتو في فيردو جو سي بلو شحال كان ديك الساعه. و heureusement كنت ديك الساعه دافعه بزاف لي زيكول يعني دافع لي زيكول دانجينيوري دافع الميديسين دونتير كاع لي زيكول لي فاك لي بوتي لو هذاك. هذاك العام فاش درتي الباك دوزتي شي كونكور ولا ما جاك حتى شي كونكور؟ دوزت الباك جوستومون ما جبتش السوي ديال الميديسين دوكو ما جبتش السوي ديال الانسا ولا الامتحانات كانوا بحال 15 95. Voilà, le ECG تاهي اصلا j'étais pas très intéressée par le ECG pour tout ce qui est économie. المهم واخا من بعد عرفت بلي راه عندي شويه الميول مي بون ما كنتش باغا. دوزت كونكور ديال لينا باسكو لينا ما كانش كياخذوا على لو سو ديال الباك، كانوا كيديروا سيغتان كالكول بحال كيديروا لي فيستي كياخذوا نوت ديال فرونسي مات جو سي بلو كوا اكزاكتومون مي كياخذوا واحد كيحسبوا ان سيغتان كالكول هو باش تقدر تشوف واش غدوز كونكور ولا لا. كونكور كان اكري اورال مشيت ليكري بواحد ليسبري ديال بون باش ندوز الكونكور صافي جيتي با تري انتريسي باغ لاركتيكتور حتى هي ما عنديش كاع اصلا ميول الرسم ولا موهبه الرسم مي بون مشي دوزت لينا صافي. ما تقبلتش بيان سور باسكو كان عطاونا ديسان انا نو. ابري سي لو شوا اللي بقى هو افستي وستي لا فاك. داكور دونك دفعتي لهادوك ثلاثه كنتي ديجا دافع عليهم تقبلتي ربما؟ فوالا كنت مقبوله فيهم كنت درت في كنت في داتونت في لي فيستي في لو استي والله ما عقلتش ما شفتش. المهم كنت اول حاجه شفت مورا لو ريف بريزي ديال الميديسين ومورا اني دوزت الكونكور ديال لينا سيتي لي فيستي. لي فيستي راسي كنت في لي داتونت دوكو تشجعت قلت صافي لي فيستي مزيانه. وميم طون كانت واحد حقدت شويه على السيونس كنقول ما بغيتش ندير السيونس علاش ما نديرش انا ديجا دايره سيونس فيزيك علاش ما نكملش في واحد لو دومين فيزيك اون فادير. واللي قلت غندير ميب في لي فيستي مات انفورماتيك فيزيك اللي غيخولني من بعد ندير واحد لو شومان ولا ان سيكل دانجينيور.
فاش دخلت لي فيستي بور ميب يعني كان خاصني نقرا المات والانفورماتيك والفيزيك خاصني نكون متفوقه فيهم بثلاثه باش نقدر ندير شي حاجه مزيانه في المستقبل. اشنو وقع؟ اشنو وقع؟ كنت في الاول ما كنتش متسوقه كنقول بون هادشي قرايه سهله كيعاودوا على لافاك قرايه سهله ايتو شونكو شكون يعاود لك عارفك شكون يعاود لك القرايه سهله؟ سمعتو ما حنا في المغرب كتسمع لافاك كتقول راه بزاف الناس البروف ما كيجيش الناس ما كيمشيوش يحضروا قرايه سهله لي جون يسون فوت ان بو الوغ كو كنت غادا بهاد الفكره هادي شويه. فاش اول نهار غندخل لي فيستي غيكون اول موديول هو الاناليز. الناس اللي ما كيعرفوش الاناليز هو لي مات. خرجت كنبكي كنقول اش هادشي تابعني اش هادشي يعني عرفت ديك الساعه بلي فريمون جو دو بروندر لي شوز او سيريو وخاصني نخدم باش نقدر نفاليدي. حيت ديك الساعه ما كنتبقاش تفكر بلي راه خاصك تجيب مزيان خاصك تفاليدي باش ما تجيبش غاتراباج ما تجيبش نفاليدي وتعاود العام ولا تعاود لو موديول. دوكو سيتي سا ديت ميب كان عندي هذاك لو تشالنج ديجا عندي دي لاكون اون فادير في المات ما عنديش معاه اي كان خاصني ندارك الموقف. كانوا دي ماتيير فيزيك كي دي فيزيك دي ميكانيك الكتريك الكتريسيتي الكترونيك ثيرموديناميك بون كاع داكشي كامل اللي كيستدي بك في الاخر مزيان. انا كان كيعجبني داكشي يعني تو سكي فيزيك كان كيعجبني تو سكي مات كي انفو موين. Du coup justement c'était ça, c'était les matières de physique parce qu'on validéهم بعيني مغمضين كنمشي كنخدمهم كنخدم لي زيكزارسيس كنفاليديهم بعيني مغمضين. باغ كونطخ المات والانفورماتيك كان خاصني ندوبل لي زيفور باش نقدر نفاليديهم. داز العام الاول هكاك. الناس اللي ما كيعرفوش عاوتاني بور دوست اللي هو وقيلا جو لي ديفيني ديبلوم دي زيتود يونيفرسيتير سيونس تكنيك اللي كتقرا واحد العامين وقيلا وي داكور. سي ان ديبلوم اللي كتبريبارا في لي فيستي على عامين وكتكون اما كدوز ميب ولا بي سي جي. هذاك العامين بحال كلاس بريباراتوار. انا بالنسبه لي سيتي سا ومين فاش جايو دي كونفرساسيون مع الناس اللي قراو في كلاس بريبا كنا كنقراو تقريبا لي ميم موديول يعني فريمون سي دي كور اكسيليري. لا ما حضرتيش لا ما خدمتيش لا ما درتيش مجهودات بزاف راك ما غاديش تنجح ما غاديش تفاليدي ويبقاو تابعينك لي موديول. دوكو فوالا سيتي سا. قلت لك في الوقت كنت تاخذ شويه ان بو لي شوز على ليجي ابري كتبدا كتقول لا خاصني نجمع راسي خاصني نخدم. سيتي سا. العامين الاولى ما نقولش دازو ساهلين دازو صعاب بزاف حيت القرايه كانت صعيبه بزاف. كتقرا حوايج جداد كتدخل لواحد العالم جديد العالم ديال لافاك بعدا ديال انك خاصك البروف ما غاديش عندك ويشرح لك لا كيدخل البروف كيدخل معاك 200 واحد صح كنا كندخلوا قل مي بون ماكسيموم كان خاص تهز لونفي 200 واحد اي سامبل. وي لا كنا اغلبيه كان كيدخلوا قل حيت ماشي كاع الناس كيجيو كيتقيدوا ما 200 ولكن كيجيو قل بيان سور. في الاول كيجيو بحال كتبان لك 200 في الاول ولكن مع الوقت كيبقى غادي عاد كيتفلتراو الناس كيبدا كيجي غير اللي باغي فريمون يقرا. ودوكو البروف ما يكونش البروف كيجي عنده واحد لا ريسبونسابيلتي واحد الواجب انه يجي يلقي الدرس ديالو ويمشي. يعني انت يتفهم ما فهمتيش دبر راسك خاصك انت تجلس وتفهم وتعصب دماغك وتمشي تخدم في الدار داكشي اللي درتي باش تقدر تفاليدي جوستومون. العامين قلت لك كانوا دازو صعاب ابري سي فري ما فاليديتش كلشي بقاو لي واحد الموديول اللي كان خاصني فاليديهم في troisième année كيعطيوك تسمى troisième année réserve. Malheureusement c'était des modules qui étaient rapport avec le maths justement. داكور دونك بور ريكابيتولي دابا باش الناس ما نفقدوهمش معنا. دونك بور ريكابيتولي درتي داك العامين ديال الدوس جاك بحال شويه صعيب لقيتي واحد الصعوبه في المواد ديال المات والانفورماتيك دونك خرجت لك اني ريزيرف خرجت اني ريزيرف كامله ب 12 موديول ولا غير نص اني ريزيرف. لا خرجوا لي غير كاع لي موديول فاليديتهم اللي تكومبونسا غير جوج اللي كنبقاو ليا خاصني فاليديهم. داكور. واحد السؤال الناس اللي كيشوفونا كيقول لك الصوره ما واضحاش واش مازال كنبان لكم مخرشش ولا ما واضحاش عندي ولا عندك؟ ما عرفتش الصراحه
المهم حتى قلتي يقولوا لينا، المهم حنا غنكملوا. باش نشوف لي كومونتير ديزولي. ماشي مشكل، انا كنشوفهم في بلاصتك. دونك قلنا خرجوا لك جوج ديال لي موديل بارابور الماض. دونك دوزتي هذاك النص عام ديال الريزيرف. شنو هما انت في نظرك، شنو هما الاخطاء اللي كنتي كديري في هذا اللي يخلوك ما تفاليديش؟ الاخطاء هو انني ما نقولش شويه تهاون، ولكن ديجا انا عارفه راسي دو باز ما عنديش معلومات بزاف، و ميم طون كان خاصني نتريبلي لي زيفور. انا ما كنتش كنتريبلي لي زيفور، كنت كنقرا بحال القرايه اللي غنقرا مثلا بوغ سي با بوغ ميكانيك لو تيرمو، غنقراها بوغ لاناليز. الوغ كو لا، انا كنت عارفه راسي كيعجبني ميكانيك وتيرمو مثلا، كنت كنخدم خدمتهم نفس لا مانيير كنت كندير لاناليز، الوغ كو عارفه بلي راه عندي نقص لاناليز. يعني كان خاصني فريمون نيكيليبري لي شوز. داكور وي فهمت. اللي ننصح الناس وانه اشاك فوا تكون عندك لاكون شي حاجه تخدمها انكور بلوس باش تقدر شنو هما لي دو موديل اللي بقاو لك كريم؟ كنبقى لي انا لاناليز 3، المهم واحد لا بارتي ديال ان موديل ماتيير ديال المات، وي لاناليز 3 و probabilité statistique. داكور، واحد من الاس 4 وواحد من الاس 3. او بروميير اني كامله فاليديشن. La première année déjà validé ça. واش analyse 3 ولا analyse 4 je me rappelle plus exactement. اناليز 4 صعب من اناليز 3. analyse 3 analyse 4 وانا متناقضه ديما. المهم فيهم اناليز، المهم الاناليز مهم. انا كان خاصني فاليديهم في السيمستر الاول ديال 3 اني د ريزيرف. داكشي اللي درت، عاودت قريتهم خدمتهم ووالديتهم الحمد لله. بقى العام الثاني خاوي. العام الثاني خاوي. بغيت نبقى معاك في داك العام الثاني اللي خاوي. فوالا اسيس هذاك العام، داكشي اللي شاط لك، هذاك نص عام اللي شاط لك، شنو درتي فيه؟ هذاك اللي شاط ليا ما كنتش غناخذ كوم فاكونس، كنت قلت غندخل ندير شي حاجه. دخلت ان سونتر دابيل. مزيان كما كيديروا بزاف الناس في فيستي سورتو. ساشون شحال تدوز مع الناس هما قال لك خداو داك نص عام ولكن داروا فيه دي ستاج وكذا. انت درتي سونتر دابيل، نشوفوا شنو عطات السونتر دابيل. انا ديجا كندرت ستاج في العام الاول ديالي، درت واحد ان ستاج ديال ان موا، ستاج اوبسيرفاسيون découverte du monde professionnel etc. mais après j'étais plus intéressée par بحال تقول بغيت نحس بواحد لانديبوندونس فينانسيير سورتو. بغيت نحس بواحد لا ريسبونسابيلتي حيت بقيت عايشه مع والديا، بقيت والديا كيصرفوا عليا وهذا. بغيت نحاول شويه بشويه نديتاشا اون فادير ونعول على راسي. وقلت سونتر دابيل خدمه اللي غتخدمها وغتخلص عليها، دوك غادي تجيري وقتك، تجيري خدمتك، تجيري ستريس ديالك، تجيري فلوسك، تجيري بزاف د الحوايج. و je l'ai pris aussi pour un challenge وقلت pourquoi pas. انا عمري ما كانت عندي اون اكسبيريونس، مشيت جربت و j'ai passé mais vraiment des mois exceptionnels. تعلمت فيهم دي شوز اللي عمري تخيلت راسي غنتعلمهم في ان سونتر دابيل، ساشون كو الناس اللي كيسمع واحد خدام سونتر دابيل ماشي ما كيحترموش، ولكن كيسمع فريمون بزاف لي بزاف الانتقادات. المهم انا تعلمت فريمون بزاف الحوايج. اولا كوميونيكاسيون. ابخي انت يا ريم درتي سونتر دابيل، درتي كوم ماشي غير مرحله انتقاليه، من بعد غير باساج، غير دو باساج، من بعد دزتي لحاجه اخرى مزيانه. دونك شنو تعلمتي من سونتر دابيل؟ قلتي لنا الكوميونيكاسيون برومييرمون. بعدا لا كوميونيكاسيون surtout que كتهضر فرونسي وما كانوا دي كليون فرونسي، يعني كتعلم فريمون دي تيرم فرونسي، دي تيرم تكنيك اوسي باسكو كتخدم مع ان اوبيراتور. كتعلم خاصك تبيع، كتعلم واحد لا جيستيون، واحد ليكونومي. كتولي عندك الا ما تعرفش تبيع، ما تعرفش دير واحد دي زاكروش كوميرسيال كما كيتسماو، انك الناس كيعيطوا لك باغيين يحلوا مشكل باش انت تجي تحل لهم مشكل او ميم طون تبيع ليهم وتدخل فلوس للشركه. وداك الشيء فريمون كتزادك اون فادير في السي في، وكتزادك كوم كومبيتونس. وانا سيتي سا يعني ديفلوبيت فريمون هاد لو كوتي اون فادير كوميرسيال. فوالا اون غلوباليتي ديفلوبي داك لو كوتي بروفيسيونيل ديالك اللي خلاك من بعد ربما تلقاي دي ستاج، ربما كذا. واحد السؤال غير اللي حنا دزنا عليه وما كاع ما تانتريسنا عليه، هو داك لو ستاج اللي درتيه في بروميير اني ديالك ولا دوزيام اني. علاش درتي داك لو ستاج؟ ساشون كو سيتي با اون اوبليغاسيون، انت درتي غير ستاج غير هكاك، علاش درتي؟ واش حنت بغيتي؟ سيتي ان شوا بيرسونيل جوستومون. في العام الاول في الصيف في عاود ما نبقى جالسه ما كندير والو، وقلت ندير شهر وندخل نكتشف انا لو موند بروفيسيونيل كومون يلي. دخلت لواحد لونتربريز، واحد اون كومباني داسيورونس ترونسبور، لا علاقه لها ماشي لا علاقه لها، مي كاين عندهم واحد لو ديبارتمون انفورماتيك هو اللي كان ان بو ليي مع اون فادير دوست اللي كنت دايره.
ديجا قبل ما نوصل لهذاك لو ديبارتمون انفورماتيك خصني ندوز ونشوف نكتشف كاع لي ديبارتمون ديال لا كومباني كتكتشف لي مون دو طرافاي كومون يلي الناس كيفاش كيتعاملوا كيفاش خاصك تكون بروفيسيونيل كيفاش تكون مواظب على العمل ديالك كيفاش انك فريمون تعلمت حتى هي بزاف سيتي لا ديكوفيرت ديال لو مون بروفيسيونيل ساشون قبل ما عمري خدمت في شي بلاصه عمري عرفت كومون سا سباس دونك سيتي فريمون تري انتريسون سي تري انتريسون الشيء اللي قلتي بزاف الناس ما كيديروش ربما كاين كيمشي حتى للماستر وعاد كيبدا يقلب على ستاج سون بروميير ستاج ما حياته كامله غير كيقرا دونك مزيان المهم الناس اللي كيشوفونا راه ديما كنركزوا على هذه القضيه ديال لي ستاج على ليكسبيريونس بروفيسيونيل حتى لو بغيتي تدفع شي ماستر راه كيطلبوا لك تي ستاج ديالك الا كان عندك دي ستاج تا بلوس دو شونس باش تدخل ان ماستر على غيرك المهم تعرفتي لي ريكروتور كيفاش كيفكروا بزاف د الحوايج كتولي اون كونتاكت مع الناس كتولي تعرف كيفاش كومون سا سباس سي سا دونك دابا راه باش المهم بوغ الي بلو فيت دوزتي داك الفتره ديال سونتر دابيل فوالا ومن بعد كان عندك لو شوا سوا تكملي دير اون ليسونس سوا تقلبي على اون فورماسيون ايور انت شنو درتي انت مورا داك العام ديال الريزيرف انا سا مانتيريسي با نقلب على حاجه اخرى كنت خاصني بديت في لي فيستي نكمل في لي فيستي جوسكا ما نقولش ماكسيموم مي حتى نقد يجرب عليك تجرب عليا فاليدي 3 اني بديت 4 ابري ما كتسالي دوز كي خاصك تختار اون ليسونس اون فيليير يا اما عندك دي نوت اللي يخولك دوز ان سيكل دانجينيور دوز بعد الكونكور ديال سيكل دانجينيور ديريكتومون ولا تقلب على دوطخ فورماسيون كيف ما قلتي ولا تكمل ليسونس في فيستي جوستومون لي فيستي اللي بروبوز بزاف لي فورماسيون بزاف لي فيليير دو ليسونس كان عندك ميكانيك فيزيك ابليكي مات ابليكي جيني الكترونيك انفورماتيك اندستريال اي جيني تيليكوم جيني تيليكومونيكاسيون هي اللي كنتي دايره فيها هي اللي درت وواحده اخرى نسيتيها هي ديال الانفورماتيك سميتها انفورماتيك ملتي ميديا ما سميتها فوالا انفورماتيك ريزو ملتي ميديا سي سا انا في الاول كنت باغا ندير جيني ميكانيك باسكو سيتي لا سو فيليير اللي قلت جو في با ترو مكاسي لا تيت افيك كيعجبني ميكانيك كيعجبني لا فيزيك و سي بيرمون سا غنديرها من بعد عرفت باللي كاينه ما كنتش عارفه لا فيليير ديال جي تي ديال جيني تيليكومونيكاسيون كانت ديك الساعه اون ايتي لا دوزيام بروموسيون كان ديك الساعه يلاه دخلت لي فيستي وما عرفاش بزاف وفاش قلبت عليها وسولت عليها الناس قالوا لي راه فريمون فهمتي فريمون قنعوني انها راه سي ان بون شوا وفاش عرفت عليها بلوس دانفورماسيون جو مي سوي دي وي بوركوا با باسكو ça correspond un peu ce que j'aime فيها la physique aussi وفيها bon quand on parle de télécommunication ندوي نديتاي la filière ولا نقولك علاش قولي لينا شنو قريتي في هاد لا فيليير بزاف باش الناس اللي ما بغاو يديروها ربما علاش خاصهم يختاروها علاش ما اختاروهاش alors télécommunication enfin j'ai télécommunication كتقرا فيها الريزو كتقرا فيها بعد شنو هي télécommunication une communication اللي on va dire كتليبورطا كتوصل واحد المعلومه كيفاش كتوصل هذيك المعلومه شنو هي هاد توصل المعلومه كاين في الحياه اليوميه ديالنا في شتى انواعها خصوصا في التليفون فاش كتعيط ولا كدوز ان ابيل كتوصل واحد المعلومه راه ماشي المهم بريف بلا ما ندخل في لي ديتاي فاش كتفرج في التلفازه ولا كتفرج ان فيلم ولا في شي اذاعه راه هذيك راه توصل لواحد المعلومه فاش المهم اون غرو سيتي سا شنو قرينا في لا فيليير سكي ايتي انتريسون سكو تقرا جوستومون كيفاش كدوز هذيك المعلومه كومون لي ترانسميز كومون لي تريتي لا باز ديجا ديال لا فيليير هو لو سينيال المعلومه هو لو سينيال كيفاش كيتريتا que ça soit traitement dialogue pur et dur ou là que ça soit avec des dispositifs électroniques كيفاش كترانسميت la transmission ديال هذاك لو سينيال comment il est fait شنو هما العوامل اللي كيدخلوا باش كيخليو هذاك لو سينيال يدوز مزيان شنو اللي كيخليوه يموديفيو كيفاش تقدر تلعب على هذا الشيء كتقرا الريزو كتقرا ريزو تليفونيك كتقرا télécommunication spatiale et terrestre هادشي c'était ce qui m'a attiré le plus parce que كما قلت لك j'avais
j'avais un penchant vers داكشي الفضاء يعني فاش بان لي télécommunication spatiale كتقول بلي la communication ديال مع les satellites comment ça se passe كذا c'était vraiment très intéressant ça كتقرا tout ce qui est rapport avec les satellites les radars on va dire les fibres جميع انواع télécommunication جميع انواع مواصلات المعلومه ما عرفتش كنت قال هذا التيرم مواصلات المعلومة. بلاتي بعدا راه عندي أنا الصورة ما واضحاش، جو سي با دابا واقيلا واش وضحت دابا. شوف إخوان مين لاباس لكم الصورة ديال كتقولوا لي اش كنقولوا على المعلومة، توصيل المعلومة ولا واقيلا توصيل المعلومة اللي هي فاش كتقول قلت لك communication c'est un signal comment il est traité comment il est transmis شنو هما les dispositifs électroniques اللي كيدخلوا باش كيعدلوا داكور السينيال اكسيتيرا. دونك انت اون غرو قريتو كانت هاد الليسونس كدور على لو سينيال على لو تريتمون دو سينيال سيتي سا. دونك هي ما كنتش عارف هاد القضيه في راسك. انا قريت في الفيستو ما عمرني عرفتكم شنو كتقراو في ديك الليسونس. فريمون سي جوستومون باسكو فاش الواحد كيسمع تيليكومونيكاسيون كيقول وي سي كوا عمر شي واحد ما ياخذ انترنت يحل في جوجل ويقلب على شنو هي تيليكومونيكاسيون عارفين الناس غير دو تيتر. انا مثلا لا موندر دي شوز سيتي باغ اكزومبل تيليفون فاش كدوز ان ابيل كاع الناس كيسحب لي ما كدوز ابيل نورمال من تليفون الوغ كو لا خاصك تعرف كيفاش كدوز لابيل سي ان سينيال اللي كيدوز وكتريطا باش توصل لابيل. دونك درتي هاد الليسونس. شنو كان عجبك في هاد الليسونس؟ كيسكي تا ماركي في هاد الليسونس هادي باش ندوزو لحاجه اخرى؟ سيتي سا سيتي فريمون بزاف الحوايج قريناهم بزاف لي موديول اللي كانوا فريمون تري انتريسون وكانوا عندهم علاقه مع جوستومون تيليكوم واللي خلاني نباهر ان فيت بهذا بالتميز ديال هاد لا فيليير سيتي انه يافي دي فينومين اللي كتشوفهم في الحياه اليوميه كيف ما قلت كتفرج في التلفازه عمرك تطرح سؤال كتقول بون جو سي با كيفاش كتفرج كيفاش جايه هاد القناه كيفاش قلت لك التليفون شاد الريزو كيفاش كتشد لا كونيكسيون كيفاش باغ اكزومبل ان رادار يكابت طياره دابا واش وليتي كتكودي بيان سبور ولا مازال ديكودي بيان سبور ولا مازال؟ المهم باش نضحكوا صافي داكور سي فري صافي دومين اللي فريمون انا كنشجع الناس يقلبوا عليه الا كانوا فريمون ça leur intéresse pourquoi pas ça change على كاع هذوك لي فيليير on va dire les basiques مع احتراماتي les autres filières mais ça change beaucoup ça ouvre aussi beaucoup d'opportunités باش تقدر دير بزاف الحوايج après les ناس ما كيفكروش فيهم justement ils se basent uniquement sur des domaines qui sont vraiment très très basiques c'est-à-dire bon بلا ما نعطي je veux pas dénigrer non c'est vrai عندك صح لي دومين لي بلو بازيك هما جيني الكتريك جيني ميكانيك هما لي بلو بازيك وجيني انفو اللي ça vraiment c'est autre chose c'est des choses اللي زوينه c'est très intéressant. داكور دونك من بعد ذاك العام ديال الليسونس ما كانش عندك مشاكل من ناحيه القرايه تي اجور حاولتي دوزتي لي موديل كاملين سون غاتراباج فاليديتي ديك الساعه كنت حتمت انني دخلت لواحد لو موند اخر tu قسم خاصك تاسيستي حتى ديجا لما اسيستيش ما تفهمش واخا يشرح لك الناس خاصك تقرا كنقراو صباح وعشيه كندوزو نهار كامل في القسم كنمشيو لا فاموز لوليتا القهوه ديال لي ستودون كتقرا باسكو البيبيوتيكات كتسدي لا فاك كنتي تقرا تخدم كاع دوك لي زيكزارسيس بريباري مزيان حاولت ما نطيحش في هذوك الاغراض اللي كنت طحت فيهم في الدرس والحمد لله جاب الله الناس سي فغي القضيه حتى انا حتى على راسي يعني فاش كتوصل ليسونس كتكون بلو ماتور كتكون دغيا كتفهم داكشي دغيا شويه ماشي حيت كتولي ذكي غير حيت كتولي كتكوني نتايا عارف راسك كيفاش داير كتبع كتولي عارف شحال من حاجه داكور دونك يعني في الليسونس خاصك تجمع راسك ما بغيتيش داكوغ فوالا دونك فاليديتي الليسونس مورا الليسونس واش كنتي عارف راسك فين باغا تمشي باغا تكملي ان ماستر في المغرب في اف اس تي ولا كنتي عارفه راسك عندك انت كتشوفي بعيد كتشوفي مورا البحر باغي تقول بهادشي كتشوفي مورا البحر ولا كتشوفي انا في فرنسا كتشوفي واش كنتي عارفه راسك غادي تمشي لفرنسا ولا ما كدبش انا مورا الليسونس ديالي ما كانش عندي شي فكره على شنو نقدر ندير في المغرب كنت كنقول المغرب ما عندي ما ندير فيه
داكور يعني مزيان. ماشي avec prétention ولكن كنقول بلي فريمون هاد لو دومين هذا مي pour un master ولا pour accéder à une école d'ingénierie باش نكمل ونتخرج après 2-3 ans ingénieur في المغرب، كنت كنقول هادشي ما غيوكلنيش في الخبز، وانا هادشي ما مديوش ليا. يعني je me voyais pas à galérer encore à postuler au master، تسنى تشوف واش غطلع، تشوف واش تاكسبتا، لو ما تاكسبتيش حتى شي ماستر بقيتي تسنى une année blanche ولا داكور. دي شي حاجه. En plus de ça, le pire, le cas في المغرب malheureusement c'est le choix il est vraiment très restreint، ما عندكش بزاف لي شوا. داكور. يعني سينو راه كان واحد الماستر في بنمسي، الناس اللي كانوا في الجيتي راه مشاو داروا اغلبيه جوبون مشاو داروا الماستر في بنمسي. وسورتو الناس اللي كانوا علاقه في بنمسي في الرباط في الجبال في مراكش مي ماشي بزاف كيف ما مثلا فرنسا كتوفر لك من الملايين ديال لي فورماسيون، اي حاجه بغيتي ديرها، اي حاجه عمرك ما فكرتي فيها كتكتشفها. دونك مزيان. دونك انت كنتي عارف راسك بغيتي تمشي لفرنسا، كنت باغي نمشي لفرنسا، كان عندك انت هذا لوبجيكتيف مزيان. داكور. اخوان اللي كيخلوا لي كومونتير ميرسي بزاف، انا غادي نجاوب عليهم في الاخر كاملين. هاد لي كيسيون سون تري انتريسونط، غادي نحاول نجاوب عليهم ان شاء الله كاملين، و اون فا ريفونير داكشي اللي فتنا غادي نرجعوا ليه ان شاء الله. بقاو على خير وكملوا في لي كيسيون ديالكم. دونك كريم، كنت عارف راسك غادي تمشي لفرنسا، دونك طا بريباري داك لو دوسي ديالك واش تمشي لفرنسا. اسمح لي قاطعتك. وي كنت باغا وي نو سي فري كو سا شونج ماشي عارفه راسك. سي فري عندك الصح. زعما كنتي باغا تمشي لفرنسا، مي كان عندك انت هذا لوبجيكتيف ديال باش انت تمشي لفرنسا وتكملي تما. باغ كونط باش تبقاي في المغرب كان عندك المهم. داكور. دونك مشيتي لفرنسا، دفعتي تا بوستولي دي ماستر ولا دي ليسونس ملي كنتي كتعمري الباني ديالك. في ليبوك ديالي كان خاصنا عندنا الحق ندفعوا 15 فورماسيون في فرنسا. فاش كتدفع فاش كدير لا بروسيدور كنتي دوز تي سي اف تو كنت تدفع تقلب على لي فورماسيون اديكوات لطون باركور كوم سا باش تقدر تقبل. بديت كنقلب على دي ماستر سورتو كنقول انا عندي ليسونس علاش ما ندفعش ماستر. ساشون واحد المعلومه انني قبل ما ندوز فاش كنت في سونتر دابيل جوستومون كنت دفعت لفرنسا باش ندير ليسونس في فرنسا. مالغري كو جافي ديك الساعه مازال ما فاليديتش لي موديول ديالي هذوك اللي كانوا بقاو ليا، تقبلت في دي ليسونس. قلت انا الا ديجا ما فاليديش واحد دي موديول وتقبلت في ليسونس، يعني علاش ما نقدرش نتقبل في ماستر وانا ديجا عندي ليسونس. فهمتي اش بغيت نقول؟ دوكو دفعت الاغلبيه ديال لي شوا ماستر سبيسياليزي في التليكوم، الكترونيك تليكوم ريزو اكسيتيرا. داكشي تابع تريتمون سينيال، داكشي تابع داكشي اللي قريت في ليسونس. شي وحدين خليت جو بونس 4 5 شوا كنت دفعتهم ليسونس كوم سا باش ما تعيقش كتضاعف الحظوظ ديالك. هادي ضروري ديالك مزيان. يعني الا ما طلعش ماستر غندير ليسونس، حتى الا جاتني ليسونس بالهنا والشفا ماشي كنقول لا على الرحب والسعه. صافي دوكو تقبلت اوروزمون في ماستر. واخا دونك تقبلتي في ماستر اللي دفعتي اللي قلتي لنا في الاول دو كلارمون فيرون، دفعتي لي ماستر تقبلتي فيه. شنو هو الانتيتولي ديال الماستر اللي دفعتي ليه بالضبط؟ لو ماستر اللي دفعت لي وي لو ماستر اللي دفعت ليه طويل شويه الناس ما كيفهموش. سميتو ماستر تريتمون دو سينيال اي دي زيماج باركور ولا سبيسياليتي imagerie et technologie pour la médecine. داكور. دونك ديجا كتبان تريتمون سينيال ايماجري ميديسين، هادو ثلاثه لي موكلي اللي ما فهمت فيهم، اللي ما عندهم حتى شي علاقه مع بعضياتهم. انت هي غتقول جوستومون، ولكن انا نشرح لك ونقرب لك الصوره اكثر. كون تو لي تريتمون سينيال دي زيماج، ديجا المعلومه اللي يقدر بزاف الناس ما عارفيناش، اون ايماج خلاصه سي واحد لانتيراكسيون ديال اون اوند مع واحد لو كور. يعني اون غرو اون ايماج لا باز ديالها واحد لو سينيال اللي كيتريتا باش كيولي اون ايماج. دو فيان لا ريلاسيون انتر لو سينيال اي ليماج. العلاقه ديال هاد الجوج مع لو دومي ميديكال تماك فاش بقات. لو دومي ميديكال ما فيهش غير ميسان كتمشي مريض غتمشي غدوز اكسيتيرا. فاش كتمشي عند ان ميدسان سيرت كتكون اون كونسلطاسيون بيتيت بازيك بارفوا
كتمشي pour je sais pas une opération ولا l'opération oui كيحل بيديه etc mais دابا ce qui est nouveau في le domaine médical هو انه ولا داكشي كلشي automatisé on va dire كلشي داكشي بلا تكنولوجي. وديك القضيه اللي كنقولوا راه مشيت عند الطبيب وخرج لي التصويره خرج لي الراديو واش هو داخل خرج التصويره سي سا يعني هذاك لو تريتمون دو سينيال لو تريتمون ديماج فكرت هاد القضيه معنين هذيك واحد مشى عند الطبيب قال لي خرج لي التصويره قال لي كي دايره قال لي راه خرجت لي ملافته قال لي عاودها علينا كنت شاطر كيقول لك خرج لي قال لي ديري الراديو مشيت درت الراديو مشيت درت سكانير بان ما كيفهمش داكشي خرج لي التصويره غنمشي عند الميدسان باش يقرا لي التصويره هذيك التصويره راه مطريتيا فايلا سي ان signal qui a été acquis traité pour qu'il soit une image ou pour que ça soit visible à travers هذيك la technologie médicale. Quand je dis technologie médicale, échographie, scanner, IRM وما جاوره. Une technologie médicale فاش كتخرج التصويره راه كتكون كما قلت لك une acquisition ديال un signal اللي كتحولو ل une image. D'accord. Sans rentrer dans les détails hein, parce que c'est compliqué. غنعاود واش كيطلب كوم كومبيتونس باش تاكي واحد لو سيستيم واش خاص دي كومبيتونس في الالكتريسيتي ولا دي كومبيتونس في الانفورماتيك شنو خاص زعما فهادشي. Alors justement pour commencer avec ça déjà pour être accepté في هاد لو ماستر اللي درت خاص يكون عندك déjà un parcours عنده علاقه بالسيونس تكنولوجي ou alors physique sciences technologie ou sciences d'ingénieur en gros. D'accord. informatique خاص يكون عندك دي باز دو كونيسونس هادشي باش دير هاد الماستر هذا. هاد الماستر فاش كتقراه كتعلم بزاف د الحوايج. tu touches à la mécanique, tu touches à l'électronique, tu touches à la robotique, tu touches au développement informatique qui est la base de ça, au traitement de signal aussi qui est la base fondamentale de la filière. ما عرفتش جاوبتك على السؤال ولا جي ديفيي. تقريبا راك غادي لكن لا كملتي مزيان لو وقفتي لا. Donc c'est ça, tu dois avoir des bases en physique, sciences, technologie, informatique. D'accord. Après غادي ان ديطاي واحد شويه بلوس في الكوتي ميتي ديالك يعني ماشي مشكل. دونك تكملي بغات تقولي شي حاجه ولا Tu vas un justement sciences d'ingénieur aussi et qui dit sciences d'ingénieur dit tout ce qui est rapport avec image, signal, ça revient mais voilà. D'accord. Donc فوالا دونك انت دابا شرحتي لينا شنو هي علاقه ديال هذا المهم شرحت لينا اون غرو شنو هو لانتيتولي ديال الماستر ديالك اللي هو تريتمون سينيال ايماجري ميديكال. دونك الطبيب راه كيحتاج واحد لا تكنولوجي بور فوار زعما شي حوايج اللي عندهم علاقه مع دي مع شي امراض فوالا بغيت تصام عندهم علاقه مع الامراض. دونك انت لو رول ديالك ولا لا كومبيتونس ديالك هي واش نقدر نقول دو ديفلوبي هاد لي تكنولوجي هادي. Alors justement avec هاد لو ماستر اللي زوين فيه حتى هو اننا نقدروا نخدموا فاش كتخرج من هاد الماستر كتقدر تخدم في كاع لو بروسيسوس ديال لا تكنولوجي ميديكال en gros. La technologie médicale qui comprend justement le traitement du signal des images. Qu'est-ce que tu as même la conception, que ça soit du matériel ou autre, le développement, que ça soit informatique ou là que ça soit mécanique, يعني développer un matériel avec l'appareil, غتسودي غدير غتحل غتسد etc. J'ai dit oui, voilà. développement et la commercialisation. يعني كتقدر دوز تخدم في هاد لي 3 محاور. La conception. La maintenance. Quand je dis commercialisation, فيها شويه la maintenance. Mais la maintenance c'est هي نقدروا نديروها ولكن ما كنديروهاش راسها زعما. تكون داخله مع انك ديفلوبيتي شي حاجه راه غادير لها من بعد لا maintenance. C'est logique. ماشي انك تخرج
ingénieur de maintenance وصافي تقدر دير la maintenance نتايا لا فهمتك زعما سي بلوس بور مانتونير هذاك لي زيكيبمون باش يبقاو ديما خدامين خاص واحد اللي يكون عارف داكشي دو كوا يساجي اما ماشي انجينيور مانتونونس اللي هو عنده كيقرا اوتر شوز ما كيفهم حتى حاجه في هادشي مي كيلكان اللي بلوس عنده علاقه بالدومين وعندك كاين لو كوتي ريشيرش ديفلوبمون يعني عنده علاقه بالو ديفلوبمون انفورماتيك ولا لو ديفلوبمون خاصو يكون السيد قاري بلوس تريتمون سينيال وما جا وراه بلوس ديفلوبي هاد التكنولوجي les spécifications ديال les spécificités ديال le domaine je voulais dire autre chose غير انك تقدر تخدم في هاد المحاور تقدر تخدم حتى في لو دومين ديال لا ريشيرش يعني في لا ريشيرش ديال ريشيرش ساينتيفيك شنو كان عندكم كوم موديل في هاد العامين زعما هاد العامين شنو زادوا هاد العامين بارابور على ليسونس اللي كانت عندك فاتني بزاف الحوايج حيت سيتي بعدا ديجا لا ريلاسيون انتر لا ليسانس ديالي كيسمع تيليكوم دازت الميت واحد لو دومين ايماجري ميديكال ما كيفهموش الناس ساشون كو لا راه زعما سي ان دومين اللي خولت ولي جاني التيليكوم انني ندوز ليه ما بقيتش فوكاليزي غير على تيليكوم جو مو سوي بازي سور لي موديول تريتمون دو سينيال اللي كنت قريت في ليسانس سور ليليكترونيك لي باز دو كونيسونس اون الكترونيك ولا اون ميكانيك اللي كنت قريت جوستومون l'informatique aussi bien évidemment اللي خولوني انني نتاكسبت بعدا ديجا في الماستر وانني نتباز على هاد لي كونيسونس في لو ماستر لي موديول اللي كنت قريت وكيزيتي en plus de هادشي اللي كنت قريت ديجا باسكو عاودنا قرينا bien évidemment traitement de signal عاودنا قرينا l'électronique mais عاودنا قرينا plus le développement informatique le traitement des images قرينا librairie développement des images قرينا des connaissances enfin قرينا l'imagerie médicale on a eu des cours à la des connaissances médicales parce que خاصنا ضروري حنا نقدروا نخدموا من بعد avec les médecins du coup خاصك ضروري تكون عندك واحد المعرفه بالدومين ميديكال وكانوا سيتي تري انتريسون باسكو قرانا دي ميدسان في لوبيتال سيتي فريمون تري انتريسون سا قرينا عاوتاني قرينا الميكانيك قرينا روبوتيك سا سيتي اوسي تري انتريسون باسكو قرينا جوستومون مع لي فيليير ديال لوتوماتيك والميكانيك gestion de projet développement C quoi d'autre image et vision par ordinateur, c'était quoi d'autre enfin قرينا vraiment بزاف traitement des images médicales je pense que قلتها vraiment قرينا بزاف لي موديول بعدا pour revenir نسولك كريم بوغ اتر غير باش ندير واحد لو ريزومي ديال هادشي اللي قلتي مورا هاد العامين ديال الماستر ديالك شنو هما لي كومبيتونس اللي خرجتي بهم كومبيتونس تكنيك انفورماتيك المهم داكشي اللي حاطه في السي في قوليه لي الوغ اللي حاطه في السي في حاطه كاع لي بالعطريه ديالو الوغ اول حاجه بعدا كتخرج بواحد الكومبيتونس في الديفلوبمون انفورماتيك واخا انا بعدا بيرسونيلمون جافي دي لاكون جيزا انكور في الديفلوبمون انفورماتيك شنو هو لوتي شنو هي لونغاج اللي كدير لونغاج سي بلس اورينتي اوبجي صافي هاد الجوج سي بلس سورتو سا باسكو حنا فاش كنا سي هاش لا نو ما كناش درنا هادشي بعدا في لا فورماسيون ديالي كنا سورتو سي بلس بلس وباش كنا كنديفلوبي باش كنتريتيو لي زيماج بسي بلس بلس باش كتريتي سينيال بماتلاب كيكون عندك tu peux manipuler des outils ou des technologies d'imagerie médicale كيكون عندك واحد درايه aussi les normes في le domaine de santé يعني باش ديفلوبي ان ماتيريال خاص يكون كيحترم certaines normes دوك لي نورم خاصك عندك درايه باش تحترمهم من بعد وتكون سيرتيفيكاسيون اكسيتيرا بريف داكور خرجت ب كومبيتونس تكنيك شنو كتعرفي ديري كومبيتونس تكنيك يعني je peux développer voilà surtout le développement parce que هو اهم حاجه يعني انا quand je dis je fais traitement d'image يعني خاصك ضروري تكون كتعرف كيفاش تمانيبيلي اون ايماج à travers un logiciel informatique بحال اش اللوجيسيال اللي كتخدمي بهم مثلا سي كوا كوم لوجيسيال mais on va pas dire des quand je dis logiciel ouais c'est compris dans le langage C++. D'accord, donc tu étais plus programmé في simulation. d'accord, donc tu كتصاوبي كنخدموا نيشان على شي حاجه بعدا غتسيمولي جو سي با انا ان كور كي با tu vas simuler بعدا عاد تخدم عليه d'accord فهمت دونك انت ريم
باش نبسّطو صافي باللي ولا الناس اللي كيشوفوا أنتِ كتحاولي ديري des simulations كتحاولي ترجعيهم sous forme de ligne ديال programmation c'est ça؟ C'est ça. Déjà le but أصلًا نعطيك مثال باش كدير l'échographe اهم، l'outil qui est destiné pour les échographies. هذيك l'échographe راه كدير des acquisitions d'images. هذيك les acquisitions d'images كيفاش كيداروا أصلًا؟ كيديتيكتي بواحد لا sonde كيديتيكتي السينيال كيولي une image كيتريتا من اهم، بعد هذاك لو لوجيسيال كي انتيغري في ليكوغراف راه كاين واحد اللوجيسيال اللي هو اللي كيدير هذاك لو تريتمون كامل يعني اهم، سكون في سي كو إمم، on traite avec le signal déjà qui est détecté par la sonde et on اهم، développe aussi le logiciel qui permet de traiter avec le signal qui est détecté. Tu vois ce que je veux dire? d'accord، Et bien d'accord. évidemment, le master, on ne travaille pas sur des technologies médicales telles que IRM ou le scanner directement, mais on fait des إمم، simulations des images. Par exemple, l'image de IRM, comment on va la traiter? Comment il doit être traité? On développe derrière avec le logiciel ou avec les lignes de code qui permettent اهم، de faire avec le traitement les خاصو comme résultat la technologie, que ce d'accord، soit échographe, scanner, etc. d'accord. معرفتش j'ai été claire سي ou بلو pas. كلير لا صراحة سي بلو كلير بالنسبة ليا هادشي بارابور ا بالنسبة للناس اللي قراو معاك في الماستر ما عرفتيش فاش حتى هما ممكن شنو ممكن يكونوا كيديروا كوم اكزومبل مثلا شنو ممكن يقدر يدير نتيا دابا surtout سبيسياليز وي لا parce ما que عرفت دابا انا تخرجنا وي عرفت دابا انت تي سبيسياليزي بلوس في الكوتي بروغراماسيون في الكوتي ديال ديفلوبمون ديال لا تكنولوجي الاخرين اللي معاك واش ممكن يقدروا ولا كاع الناس اللي تخرجوا كاملين ils sont سبيسياليزي في لو ديفلوبمون انفورماتيك ولا هما alors ربما كيديروا حوايج اخرين ils sont alors spécialisés في l'automatisme ولا شي حاجه اخرى oui, la plupart c'était ça. La plupart ils se sont basés sur l'informatique, اهم mais في le domaine médical justement. Il y a ceux les خدموا en tant qu'ingénieur d'application parce que comme اهم je t'ai dit que تقدر تخدمي إما في la conception, في le développement ou la commercialisation. Quand tu dis ingénieur d'application, c'est اهم que c'est toi qui te déplaces avec le matériel, avec un certaine documentation. اللي كتمشي عند les médecins اللي شراو واحد الماتيريال مثلا سكانير اهم تتفورمي على داك السكانير اللي ديفلوبا في l'entreprise اللي انت خدام فيها. اهم Du coup, كدير plus la commercialisation ديال هذاك le logiciel. داكور Mais خاصك bien évidemment تكون عندك دراية لا تكنولوجي داكشي باش خدام غديروا لا فورماسيون ما تقولش لي راه هاد السكانير راه كيدير هادشي وهادشي لا غير خاصك تشرح دي مو تكنيك en même temps médical باش لو ميدسان يفهم justement داكور فاش كتمشي دير كاينين بصراحه في لا بروموسيون اللي فاتوا كاين واحد كيخدم en tant qu'ingénieur médical ingénieur pardon d'application اهم ou kimchi parfois ça lui arrive d'assister un médecin le bloc opératoire. Il y a un médecin, داكور je sais pas, il y a un problème ou là, ça arrive, ou le marche, utiliser la technologie, il peut l'assister le bloc opératoire. Il peut mettre le blousa ou l'outil. Parce que surtout en France, les chirurgies ou les opérations, le kit de matériel. Le matériel, داكور c'est nous qui le développons, c'est nous qui. سي انتريسون داكور سي انتريسون فوالا دونك حيت مابقاش انا الوقت بزاف بغينا ندوزو دابا لو كوتي ميتي ديالك ربما راه تعرفنا عليه من خلال هاد الهضره ديالك عارفين اكثر على لونتربريز ديالك اللي خدامه فيها اللي هي ميديوير شنو كدير هاد لونتربريز باش نعرفوا او ميم طون انت شنو كديري في هاد لونتربريز كيفاش كتشاركي في هاد لونتربريز D'accord. Alors, cette entreprise, c'est une petite entreprise qui est à Toulouse, Smith Mediware, spécialisée surtout dans le développement informatique des logiciels qui sont utilisés dans les établissements de santé. Quand tu dis un logiciel qui est utilisé dans un établissement de santé, il y a un logiciel de traitement de données des patients, des données de patients qui sont d'abord informatisées, qui développera des logiciels. شكون هما لي كليون ديال هاد الشركه هادي ديال هاد Les لونتربريز établissements de santé. Et les médecins qui travaillent dans des établissements de santé. دونك كيخدموا ديريكتومون مع الميدسان مع لي ميدسان ومع لي زوبيتو Voilà, c'est ça, c'est directement ça. داكور ما كيخدموش مع الاخرين مع لي فورنيسور ديكيبمون لا باسكو علاش جوستومون انايا الشركه فاش خدامه ما كتفورنيش ما كديفلوبيش ليكيبمون كديفلوبي غير اللوجيسيال كي يوتيليزي باغ فوالا اكزومبل سي بور سا قلت لك انا واش ما كيخدموش هما مع لي فورنيسور ديال ليكيبمون هما كيديفلوبيو ليه اللوجيسيال والاخرين كيصاوبوا ليكيبمون لا ولا الماتيريال بلوتو لا كيدخلونيش
Et c'est ce que les gens développent, ce que par exemple moi je développe enfin, le projet sur lequel je travaille actuellement, fait plusieurs, on va dire, thématiques. أنا خدام على واحد le module de prescription des médicaments. كنديفلوبي واحد la partie هذه qui permet de récupérer واحد les données من واحد la base de données. شنو هما هاد les données? Les données هما des médicaments. كاع les informations et médicaments من la base de données Vidal. Je pense que les gens qui sont un peu dans le domaine de la pharmacie ou la médicale يعرفوا شنو هي Vidal. Vidal c'est une base de données internationale معروفة في العالم هي اللي عندها كاع هي اللي كتفورني كاع المعلومات على les médicaments. Quand je dis معلومات السمية اشنو كتحتاج plusieurs thèmes إلا قلتهم غيكونوا un peu يقدروا الناس ما يفهموهمش مي بون en gros les informations على les médicaments اللي خاصنا مثلا une prescription يدخل un médecin les informations على la pathologie ديال un patient يكون مثلا patient فيه السكر عنده هاد القده في العام عنده هاد القده في الطول وفي الوزن عنده هاد المرض انطلاقا من هذوك les informations اللي يدخل على le patient واحد des prescriptions il doit être généré ou reste libre au médecin de choisir شنو هما les prescriptions اللي vraiment خاص محتاج prescription que je dis prescription doit اللي محتاج le patient justement. داكور. هاد القضيه اللي كديري انت شنو كتسمى ربما عندها شي سميه علميه سميتها ماشي سي با دليا انتيليجنس ارتيفيسيال عندها لا سي با ما فهمتش السميه ديالها ليرنين شي حاجه سي ديب ليرنين نو ماشي ربما ديب ليرنين ما عرفتش كيف قلت الاسم c'est deep learning là c'est pas ça je fais purement développement informatique en C d'accord en langage C d'accord ou j'utilise XML et tout. Donc c'est juste oui d'accord c'est du développement informatique fait des fonctions الا كان هذه يدير هذه الا كان هذه يدير هذه الا كان ça دير ça tu dois récupérer donc les données ou chose اللي شويه un peu صعيبه في هذا le domaine surtout le domaine médical quand tu travailles derrière ماشي en tant que médecin mais derrière خاصك دير attention لكاع داكشي اللي كديفلوبي كاع داكشي اللي كتريتي parce que les données des patients اللي عندهم علاقه بالصحه ديالهم ils sont vraiment très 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 sensibles غلطتي في شي حاجه غلطتي في انفورماسيون دخلتيها ولا ما دخلهاش مزيان الميدسان ولا انت كتحمل المسؤوليه باسكو انت هي اللي ما فيريفيتيش دغيير دوكو فهمتي il faut vraiment واحد الدقه واحد لا داكور ما سولتش واش انت خدام في الشركه اون طونك بريستاتير ولا اون طونك انترن Là, en tant que, enfin, j'ai un contrat CDI, mais je suis prestataire interne. Avec mon master, en tant que cadre. D'accord, bien. Le statut d'IALIS, c'est ingénieur d'études de développement. D'accord, bien. عندي بزاف ديال لي كيسون في الجنب هنايا على الناس اللي كيسولوك ابخي جاوني سي تري انتريسون ça rejoint انا لي كيسون اللي عندي في الراس en même temps نشوفوهم وابخي بقات شي حاجه راه نعاود نسولك على ريم ça marche جو ريم مش الصوت دوي انا الصوت صافي ما عرفتش شي مره كيمشي الصوت وقيلا فاش كتبعدي جو ما كنعرفوش شكون شي وحدين كنعرفوهم شكون فوالا المهم هادو كاملين غير الناس كيديروا لك طاك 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 شوفوا هذه ريم التلميذ المهذب اخلاق حسنه محبوبه عند الجميع شي استاذ هادو كيطاقيو صحابهم شكرا لكم الناس كاع اللي كيطاقيو صحابهم سيتي مونكا في الفيستيفال الاول جاني كلشي صعيب mais après bon je fais le rythme يولف ما يفهمش تولف ما تفهمش خاصك تقلب في انترنت و tu vas pas te contenter على داكشي اللي كيعطيك البروميير كور ديال الاناليز كان عند الملكي الاناليز وي الصوره غير واضحه شكرا المهم غنمشي اوكي تبارك الله عليك تري بون كوراج ريم هذا سؤال ريم لماذا فرنسا سؤال جيد جدا لان كما قلت لك مالوغوزمون في المغرب الافاق محدوده ديجا نبدا كوتي فورماسيون لي فورماسيون ils sont vraiment très très limités
عندك واحد 10 فورماسيون نتوما كاع هذوك اللي دايرين الجيت في المغرب غيمشيو غيدفعوا ليهم غادي نضرب على عدد البلايص اللي كيسون فريمون تري ليميتي لي شانس اللي تا هما تري ليميتي يعني كتبقى مضارب مع بزاف الناس باش تشوف نتايا واش غتقدر تجيب ولا لا وما كتلقاش تي اوبليجي انك دير شي حاجه تابعه لا ليسانس ديالك اللي بغيتي فريمون تكمل في هذاك الدومين و بارفو tu trouves obligé انك تاكسبتي واحد لو ماستر اللي انت ما كنتش كتفكر فيه غير حيت تابع الدومين ديالك فهمتي ما كيكونش عندك واحد لو شوا بزاف وحتى الا بغيتي تخدم باك صاحبي في المغرب دوز ستاج باك صاحبي با فورسيمون مي كاين هاد القضيه با فورسيمون ولكن لا ماجوريتي دي كا لا بغيتي فريمون تخدم في اونتربريز زوينه مزيانه بيان ريبوتي تو ضروري ما نقولش ضروري المهم كاينين بروبابيليتي كاينين دي شانس باش تخدم داكور نتايا اون طونك جون ديبلومي قرايتي ودمرتي في لي فيستي ولا في اون ايكول دانجينيوري ولا كي خاصك لا ما كنتش عندك معارف ولا ما كنتيش هذا واخا يكون عندك دبلوم مطرطق راك ما غتضيع راسك داكور فرص كما قلت لك فرص الشغل وفرص التعليم سون فريمون تري ريستران وفرنسا العكس تماما فرنسا تيفالو على داكشي اللي قاري واللي في راسك ماشي قاري سو باز على داكشي اللي قاري ولكن راك كتسولك سو باز على داكشي اللي في راسك داكشي اللي تعلمتيه في الخدمه ما كيجيوش يقول لك باك صاحبي كيشوفوا داكشي اللي في راسك واش غيحتاجوك ولا لا ستاج ولا الخدمه وسورتو في ستاج سي انكور بير باسكو كتجي ستاج اون طونك ستاجير عندك واحد الواجب في مده وجيزه لما كانش محتاجين كان ما يقولش لا ندير فيك خير وندخلك ستاج وصلوا معاك لي ستاج ها بلاش نجحت في امتحان علوم الصحه لماذا لم تلتحق بالمعهد لماذا يا ريم شنو طرا سي كو في بروميير اني كنت فات الدوسي ديالي بور لانستيتوت دو سيونس دو سونتي دي سي بي اس وكان سميت جو سي بلو شنو هي لابريفياسيون ديالها مي بون هي جوستومون معهد علوم الصحه وكانت لا parmi les filières اللي كانوا كيطلبوا on va dire نقاط عاليين في الباك كانت الكيني والراديولوجي ان تريك كوم سي جو مابيل بلو سيتي سا وانا كانت النقطه ديال الباك خولاتني انني ندفع لهاد الجوج وكنت دفع سورتو كيني بس قلت بون فريمون كنت باغا نبقى في لو دومين ميديكال اي تو كيعجبني دفعت كيني مشيت دوزت ان كونكور باش تقبل كان خاصنا 20 واحد باش تقبل في يعني ما خفت كدوش في المغرب كامل ولا في ولا في المهم بريف كنا 20 واحد غنتقبلوا باغمي بزاف الناس دوزو كونكور و اوروزمون نجحت في الكونكور الوغ كو ما كنتش ناوي كاع انني نقرا كنت بغيت غير جو ما في بليزير شي بليزير مي بارون ومشي ندوز نخدم ديالهم ونجرب حظي و ايفيكتيفمون تقبلت باغمي دوك 20 ناس ابري جو مي سوي دي ريم واش tu es prête après un an ديال دوزي في لي فيستي تبدل لي هادشي كامل قلت لا بديت في الدمير غنكمل في الدمير شنو فاتو لي سي طومبي وصافي عندي وصف تو تي كلير بور موا هذا كيدوي على التصويره بيوتيكي هذا على باش قلت لك واش كديكودي بيان سبور السلام ريم الو راه كيمشي عندك الصوت ريم قربي وقلل المايك الو مزيان دابا السلام ريم كيحفظ بزاف والله ريم نقص الحفاظ ما نعرف كيفاش كنتي كتخدمي في الدار الوغ بعد ما عرفتش اين بلاصه اين فتره زعما واش كتشقاي زعما واش كتبريباري كيفاش كنتي كتبريباري في الدار في الدار جو مي باز على مثلا داكشي اللي عندي داكشي اللي قريت كنحاول نقرا الكور لي زيكزارسيس اللي عندي نعاودهم نقلب في انترنت على الانترنت هو كان الكور ما كانش كاع الكور واخا نقرا ما كنفهموش كنقلب في انترنت باش نقدر الصوره توضح لي اكثر ونقدر نفهم مزيان ونلقى دي ديفينيسيون و دي زابليكاسيون داكشي اللي كنت كنقرا باش نقرب المعلومه ونفهمها مزيان هكا فاش كنخدم نعاود داكشي وصافي ونقلب في انترنت سورتو وي عاوتاني جو باس سور لي زانال ديال العوام اللي فاتوا انا هادشي ما عرفتو حتى قال في الاخر دوزيام اني ولا تروزيام اني عرفت بلي راه كاينين في السكولاريتي الارشيف كيقول لي عطيني الارشيف اخويا عطيني الارشيف داكور
كيفاش لقيتي ستاج في الليسونس سواء فوالا انت درتي ليسونس وحده داكور دونك ليسونس ديال المغرب. Alors licence نقول الصراحة licence انا انا الصراحه بغيت نعرف كيفاش لقيتي ستاج في الماستر مي ليسونس ماشي مهم مي جاوبي السيد. انا بجوج نعاودهم لك وسيتي لي زيكسبيريونس خطيرين دوزتهم نبغي فريمون نشجع الناس انهم يحاولوا يديروا بحالهم. في ليسانس في المغرب كان خاصني ندير ان ستاج جوستومون اوبليغاتوار ديال شهرين فوالا. المهم كانوا بيان سور تدخلات شويه قدرت نديرو في واحد اصلا هذيك البلاصه اللي درت فيها لو ستاج ما يمكنش تدخل ليه الا ما كنتش عندك معارف. واحد درتو في ان سونتر ناسيونال دو سيكوريتي ايريان دو كونترول دو سيكوريتي ايريان تيجي اصلا ما معروفش كاع حتى فين كاين في كازا وما يمكنش تدخل ليه غير هكا كيدخلوا ليه من ليكول دو لافياسيون سيفيل ليكول دو لايرونوتيك لافياسيون سيفيل ان تروك كوم سا هذوك هما اللي كيقدروا يخدموا فيه نيشان مي بور فير دي ستاج خاصك فريمون تكون عندك معارف. Ou c'était un domaine qui avait rapport avec l'aéronautique. Du coup, j'ai lié mon domaine de télécom avec l'aéronautique. C'était les satellites, radar, etc. Traitement du signal, comment le signal il est traité, comment il est transmis au pilote, etc. C'était vraiment génial. Ça arrive à un autre domaine de l'aéronautique qui était lié à ce que j'avais fait. نجاوب على السؤال ديال الستاج ديال الفرنسا. وي pardon. ما عرفتش غير قولي لي ربما غادي نلقاو لتحت عاوتاني مي قولي لي دابا ها الاسئله ولا نقول قولي لينا دابا اون فوا في الستاج كان عندي ستاج اوبليغاتوار في M1 كان خاصني نديرو جوستومون في الدومين ديالي. Du coup j'ai postulé في لينكدين في انديد في مونستر كاع دوك لي سيت كاع هذوك انديد مونستر لينكدين و en même temps كان عندنا واحد لا ليست ديال لي زونتربريز اللي كانوا لي زونسيان بروموسيون داروا فيهم ستاج فوالا كانوا داروا فيهم ستاج. دوكو عندنا غير السميه ديال لونتربريز وفلان راه دار هذا الستاج في هذه البلاصه الفلانيه وكنت هادو كنت فعليهم دي كانديداتور سبونتاني كنت فعل السي في موتيفاسيون كنقول لهم راني اتيديونت راه كنقلب على ستاج وجيتي اكسبتي كوم سا في اون انتربريز يعني دفعت لها كانديداتور سبونتاني سيتي ميم با واحد لوفر اللي كانت بوبليي ولا شي حاجه والحمد لله جيتي اكسبتي سون ميم باسي بار ان انتروتيان juste par l'évaluation de mon dossier عيطوا لي قالوا لي جي نتعاودوا ندوز انتروتيان في واحد الانتربريز صغيره سميتها يانسيس كانت في فيشي واحد لا بتيت بيس سميتها فيشي انتربريز هي دايره هادشي ديال يانسيس ميديكال هي une entreprise qui est éditeur en fait éditrice ديال des logiciels à usage médical وهادو كانوا جوستومون هما كيديفلوبيو هادو زعما كونتريرمون هاد لونتربريز اللي خدامه فيها انا ils ont relation avec les fournisseurs qui développent ليهم logiciel من بعد كيلصقوا في ليكيبمون اللي كيبيعوا من بعد الميدسان etc. و c'était vraiment très très intéressant. كندوز معاهم un stage de 5 mois وكنشدوني pendant 1 mois de CDD و après ça fait كنت خاصني نكمل M2 و ستاج ديال M2 هو اللي مهم كيفاش ستاج ديال M2 تا هو سيتي اوبليغاتوار و بيان سور كان مهم حتى هو لا ميم شوز لا ميم بروسيدور كندفع لينكدين انديد مونستر كانديداتور سبونتاني حتى صافي فقدت الامل ماشي فقدت الامل الصراحه هاد لونتربريز اللي انا خدامه معاها كنت دفعت لها ستاج واحد المعلومه اللي غنعطيها للناس وسمح لي تقدر حصريه واللي انا فريمون تحت فيها واحد الغلط درتو ما بغاش الناس يديروه. هاد لونتربريز انا خدامه فيها دابا كنت دفعت لهم ستاج كنت دوزت مع اونتروتيان دو زونتروتيان واحد نورمال وواحد تكنيك عجبتهم ابري قالوا لي بون غنجاوبوك ديسي 2 سيمين بقيت كنتسنى انا لي 2 سيمين دازو لي 2 سيمين داز لو موا لي 2 موا لي 3 موا جي با يو دو ريبونس قلت صافي هادو رفوزاوني جلست كنقلب على ستاج اخر درت ان ستاج في ان سونتر دو ريشيرش كي تري كوني في فرنسا سميتو لينغا ديجا لانستيتو دو ريشيرش سميتو لينغا l'Institut national de recherche agronomique, un truc comme ça. Bon, dans un laboratoire, c'est agorésonance. Agorésonance, il était lié à des chilicrates qui dit l'imagerie RMN, imagerie par résonance magnétique nucléaire. Ça voit quand je parce que ça fait partie de mon parcours le master. Ou vu que Roumeya, il manipule justement des IRM, ce qui est compatible avec ce que j'avais fait, c'était très intéressant. Ou le domaine scientifique et le domaine de recherche, c'était encore plus intéressant.
عرفتي دابا شنو لاحظت ان السميه ديالك لا قلبتيها كتعطي اي ار ام. الدومين ديال ار ام داكشي زوين فريمون. وصافي درت عندهم ستاج في اللابو. C'était aussi très intéressant parce que j'ai découvert dans le monde de recherche scientifique, les chercheurs qui font que je trouve des choses exclusives, des projets vraiment ما كاينينش كاع خاطر خليهم في الانترنت كتلقى داكشي ما كاينش يعني كتخدم داكشي كدير دي ميزور راسك خاصك تريتي نتايا السينيال تريتي نتايا لي زيماج علاش تعطاتك هكا كيفاش تموديفيها etc. Bon, c'était intéressant. Entre-temps, j'avais toujours pas eu de réponse de la part de l'entreprise Mediware. À un moment donné, je me suis dit علاش ما نسولهمش نصيفط لهم ميل نقول لهم علاش ما قبلتونيش بغيت نعرف حيت نورمالمون كنبغي نعرف انا مثلا جاني ان ريفيو مع ديال لونتربريز قول لي راه فوالا راك ناقصه في هادي راك ناقصه في هادي بغيت نعرف انايا فاش ناقصه وفاش ما عجبتهمش باش نقدر نحسن مي كومبيتونس باغ لا سويت صيفط لهم ميل قلت ليه فلان علاش ما جاوبتونيش بقيت كنتسنى فوت ريبونس ويقول لي ديك الساعه كنت بديت ستاج ويقول لي ياك انتي كان خاصك تبدي ستاج شحال هادي قلت لي راني ديجا بقيت ستاج راني في ستاج وكذا وكذا ويقول لي داكور علاش زعما tu nous as contacté ما جاوبنيش بعد على السؤال تصدم قال لي شنو nous a contacté قلت لي باش نعرف pourquoi vous m'avez refusé parce que j'ai pas eu de réponse de votre part وبغيت نحسن مي كومبيتونس لقيتو فيا نقص قال لي c'est une très bonne initiative قال لي وانا غنرجع لك d'ici demain زعما جو مي كونسيرت افيك مون ايكيب باش نعطيك جواب الجواب اللي كان ديالو شنو قال لي علاش ما اكسبتاونيش علاش ما عيطوش ليا باسكو جي با ريلونسي باسكو ما قلت لهمش فلان في وسط الدوس ديالي جو سافي با كيف نفير ضيعت لراسي ستاج بون ما ضيعتش باسكو الحمد لله تعطاتني فرصه اخرى في هذاك لو سونتر دو ريشيرش كي تي فريمون تا هو جينيال مي كنقول مي فريمون غلطت واحد الغلطه اللي كانت تقدر تفني ثمن غالي في حياتي في ما كارير Elle ne me relançait après avoir candidaté à une entreprise. Chose qu'il faut faire. Après avoir passé un entretien à une entreprise, tu dois relancer. Voilà. Galoudi, voilà justement. Tu nous as pas montré ta motivation à travers le fait que t'as pas relancé. Après non. Ou c'était à travers ça que j'ai eu le CDI, justement. مزيان المهم المهم لا قولي دابا واش هما اللي عيطوا لك من بعد ولا انت مشيتي عيطتي لهم ريستي en contact avec eux justement parce que après ما فهموش وتا انايا ما فهمتش وكذا فاش عرفت قلت لهم جيتهم نيشان قلت لهم شوف انا ما كنتش عارفه بلي يفالي ريلونسي جا لا بيرسون كي ايتي ريسبونسابل الريكروتمون وداكشي قالت لي انا جو مي ديبلاسي كليرمون الا بغيتي زعما اون سو فوا اون بارل على هذا الشيء قلت لي واخا يا با سوسي bien sûr dans un cadre professionnel j'ai pas hésité قلت نمشي نتلاقى بيه بغيت نعرف شنو علاش كيفاش ما فهمتش انا جديده ديجا في فرنسا صافي وي صافي فازي ديك الساعه 2 ans انا في فرنسا ما عنديش بزاف ديال الاكسبيريونس بروفيسيونيل جوج عام يعني قلت نبغي نعرف شنو يبغي يقول لي وداكشي صدق دوز ليا انديريكتومون ان انتروتيان alors que انايا كنت عوله غير يجاوبني على مي كيسيون صافي ما جيتي با فان ديك الساعه كنت مازال ستاج كنت صافي قلت نسالي ستاج ونقلب على خدمه دوز لي انديريكتومون انتروتيان درت انه سولني على الصالير فاش سولني على الصالير تصدمت قلت لي الصالير كنت عارفه باش على قسم الله المهم بلا ما نقول في الجواب ديالي حيت نقدر انا نقطع عليك اللايف تقطع لي اللايف ولكن فريمون تيلمون ما كنتش موجده الحمد لله قال لي مزيان بلي تلاقينا وبلي دابا تا مونطري انكور بلوس دو موتيفاسيون انك بغيتينا وبغيتي تخدمي معنا والحمد لله جاب الله التيسير من بعد و جو ريستي اون ساليت ستاج و جي مون ماستر ودخلت معاهم مزيان والله مزيان شي كيفرح كم زعما كيموتيفي الناس هما كيموتيفي الناس انهم كيقول لهم راه كاين ما يدار فوالا نيكست كتسجل الحصه اوديو كتمشي للدار تكتبها شكون ما عرفتش شكون الصراحه باش نعرفوا شكون عرفتي غنبقى نطلع بزاف باش نعرف المهم ما عرفتش باسكو انا هاد القضيه اللي كنسجل ما درتها حتى طلعت الماستر باغ كونطخ في ليسونس وكنشوف نهضر عربيه يعني شي واحد كان يعني واحد اسماري انس صافي في فرنسا في الماستر كنت واحد البروف ما كيكتب حتى حاجه
وإلا ما يمكنش تكتب كاع داكشي اللي كيقول باسكو كيهضر بزاف وداكشي اللي كيقولوا هو اللي كيحطو في الامتحان دوكا ما نظنيش تا اوبليجي نبدا نسجل نايس شي دار نتبع باش نفاليدي كتمزد البروف مزيان. ريم جابت ليفي هي اخويا الفتيات كيجيبوا ليفي. شحال كتفكر ترجع للمغرب ريم؟ نايس. لا سؤال صعيب بزاف كنفكر هرد نرجع لا بيلفي في تولوز هي ما بقاش في لا بيلفي الصراحه. انا ملي جيت لفرنسا ما كنتش كنقول باللي بيتيت في الاول كنت كنقول وي جوري ان بو دانديبوندونس اي تو ولكن كنت كنفكر سورتو في المسؤوليه انني جايه مسؤوله على راسي ما بقاوش وليدي اللي حدايا سورتو كو تو سكي افي enfin comme papier administratif et tout c'était pas moi qui le gérais في المغرب كان ماما بابا. فرنسا كنت كنقول صافي انا غنتحمل مسؤوليه راسي je suis prête j'ai sacrifié le fait de m'éloigner de mes parents de ma famille de ne plus les voir باش نكون مستقبلي. c'était ça le seul but en fait. و pendant هاد لي 3 années انا اليومين هذا كنقول اني غندمر غندمر قد ما قديت باش نوفر لراسي مستقبل نقدر الا بغيت نرجع للمغرب في اجل ما عرفتوش نرجع pour شي حاجه مزيانه يا اما je sais pas pour un projet اللي انا je le développe ولا pour peut-être une opportunité اللي نقدر ما نلقاهاش في فرنسا ولا mais ça me ferait plaisir انايا مي دابا pour l'instant صعيب انني نفكر نرجع للمغرب صعيب بزاف مازال عندي ما يدير فرنسا مازال باغي نكون راسي مزيان في فرنسا. عاودوا مع التونسيه شي حاجه غنستافدوا منها ولا غنضحكوا على الناس؟ التونسيه اللي غتستافد منها هو ان المغاربه اللي كيجيو فرنسا ما خاصوش يبقاو يثيقوا بزاف في الناس في العرب في التوانسه ولا الجزائريين ولا هذا جي بليزيور زيستوار افيك العرب انا كنثيق في بنادم في الاخر ايوا صافي مزيان. اشنو قريتي في هاد لا فورماسيون؟ جاوبنا على هاد لا كيسيون ياك جاوبنا على لا كيسيون داكور. فيها الضحكه هي راه ديما ريم فيها الضحكه والواحد يكون بشوش ومبتسم ديما. اييه فاش عندك الليسونس جيني تيليكومونيكاسيون عاودي لينا على الميدسان كيدير التلفازه من الميدسان كيدير التلفازه هي شرحتي قبيله ديال التصويره وي ميدسان مثلا جو سي با انا كتمشي دير عند ميدسان نقول لك جينيكولوج ما نقولش جينيكولوج حيت غيفهموا غير الدراريات غتمشي دير اون راديو يرام باغ اكزومبل غتمشي دير واحد اليرام كتمشي كتدخلك واحد لاباري هذيك لاباري كبيره ومن بعد كتخرج لك التصويره فيها السكوليت ديالك درتي اليرام على الكور ديال كامل. parfois les gens ils se posent pas la question كيفاش هاد لاباري داير هاد ليماج كيفاش خرجت لي هادشي alors que derrière واحد التريتمون هربان داخل فيه لا فيزيك داخل فيه لانفورماتيك داخل فيه بزاف الحوايج المagnétique النوكليير tout ce que tu veux c'est vraiment très intéressant. شكون اخترع هذا السيستم؟ هذا عليا وانت كتعرف الناس كانوا كيقلبوا على هادشي انت عارفه. لا صراحه انا جو مي بوزي با لا كيسيون ديجا غير ما عمرني يمكن درتو ولكن مثلا بون الحمد لله مي كنت ديما كنبغي نعرف كيفاش وقلت لك لا دي شوز ابي تليفونيك كنت ديما كنبغي نعرف كيفاش كان يسحب لي ابي كيدوز ابي نورمال انا كنت عارف بلي راه لا راه كيدوز من واحد بلاصه وديك البلاصه كدوز حاجه اخرى عاد انت كيصونيك التليفون لا مود دي شوز يعني لعساك اون ايماج ميديكال اللي جابت مثلا بون سوند ولا بكاميرا ولا بون حتى ميم كاميرا الناس كياخذوا تصويره ما كيفهموش كومون سا ايتي في كيسحب لهم راه صافي راه شفت التصويره alors que là c'est une onde en fait qui a été traitée bref d'accord واخا ماري كوري واخا اشنو لي زافا ستيك ضروري في هذا الماستر شنو لي زوتي انفورماتيك اللي ضروري في هذا الماستر les outils informatiques خاص تكون عندك les outils informatiques C++, développement, enfin orienté objet en gros, تعرف شوية Python, تعرف يكون عندك vraiment des bases solides en gros في C. اما كوتي اوتي ما كناش كنا من بعد قرينا حنايا سيغتان ليبراري كتسماو اي تي كا في تي كا ام اي تي كا هادو واحد دي زوتي اللي كانوا سبيسياليزي في لو تريتمون ديال لي زيماج ميديكال سورتو enfin les images ou les images médicales surtout مثلا فواحد ما عرفتش نعطي ان اكزامبل
الا بغيتي واخا المهم ما نبقاش واحد نقدر l'outil ديباسينا الوقت. هانية مهم معرفة زايدة. ما حد كاينين لي فيو نخلي انا ندير ساعتين. ما كنشوفش سي malheureux mais bon c'est pas grave. واخا يلاه بغيت. بحال واحد البروجي كان خاصني نخدم بواحد لوتي سميتو ايميتيكا كي بازي سي واحد لي ليبراري دو تريتمون ديماج. كان خاصنا نديفلوبي واحد الانترفاس اللي كي يوتيليزي بار لي كارديولوج في لور انترفونسيون. يعني مثلا غيمشيو كيدخلوا واحد لاصوند الصمام ديال القلب، هادوك لي زيماج اللي كيبانوا بيان سور الصمام ديال القلب خاصو يكون ديك الساعه مهم باش تكون الصوره واضحه داخل الصمام القلب. كان خاصنا نعدلو بليزيور شوز بور لا كاليتي ديماج و ان ميم طون الصمام القلب متكون من واحد 3 ليكوش. حنايا كان خاصنا بهذاك لوتي اللي عندنا نديفلوبيو واحد سورت دو لوجيسيال ميني لوجيسيال كي بيرمي دو سبيسيفي هذوك لي 3 كوش اللي الميدسان يقدر ما يشوفوش بعين ما كيبانوش اصلا بالعين. يعني خاصك فريمون واحد ان تريتمون ديريير باش يقدر يبان ليه وي pareil pour ce qui est fibroscopie, coloscopie. C'est ça, voilà. C'est pareil. Raconte sur ton premier projet. Ton premier projet. هذه لطيفة منجي. J'ai fait plusieurs projets انايا في مسيرتي universitaire. في mon cursus universitaire, le premier projet اللي درت هو انه c'était il fallait oui كندرتو مع une équipe في GT. on était 4 personnes. تحية ليهم راه يعرفوا بعضياتهم. كان خاصنا نديفلوبيو ان كابتور بون كارت اردوينو. ديك الساعه كتسمع كابتور كارت اردوينو داكشي بيرمون الكترونيك و ديريير سي ديفلوبمون اوسي باسكو خاصك ديفلوبي واحد لو كود اللي تقدر الاردوينو تقراه باش ندير لك داكشي اللي بغيتي. ديكو كان خاصنا ماتيريال، يعني خاصنا نمشيو نشريو ماتيريال، نشريو لا كارت اردوينو، نشريو سلوكا، نشريو واحد لا كارت الكترونيك، نشريو ونمشيو نسوديو فواحد لا سال في فيستي. ديكو سيتي فريمون تري تري انتريسون. اول مره غندخل داكشي تكنيك من غير هذوك لي تيب اللي كنا كنديرو في فيستي و سيتي فريمون مانيفيك بيل اكسبيريونس اللي استفدت جوستومون. ما تزيدش بطبيعة الحال. Et toujours il y a de la statistique et de la probabilité. كتقراي كتخدمي بستاتيستيك وبروبابيليتي في القرايه في الخدمه ديالك؟ pas du tout. Enfin purement statistique probabilité pas du tout. non. قرينا واحد لو موديول فيه وي قرينا واحد لو موديول فيه l'analyse des données biomédicales. هادوك les analyses des données biomédicales داخل فيهم statistique و probabilité. C'était le seul module اللي كان فيه ولكن c'était pas purement statistique probabilité puisqu'il était lié à des données. يعني tu touches à des choses concrètes يعني كتزاد الأهمية ديالهم. واخا كانوا عندي دي لاكون جوستومون انا كنقولها كانوا عندي دي لاكون في المات، كانوا عندي دي لاكون في الانفورماتيك، ولكن ما كنخليش هادشي كنخليه بالعكس حافز انه كيدفعني نتعلم ونتفورما باش نوصل ونكون احسن ملي كنت. داكور سي بيان. هذا هو لو كوتي نقولوا لو كوتي شارك ديالك، حيت كل واحد اللي كنستضيفوا معنا كيكون عنده واحد لو كوتي شارك فيه اللي حنا سمينا الكوتي شارك، مي الكوتي اللي فيه اللي كيخلي واحد الدافع عنده لداخل اللي كيخلي ديما كيبقى يزيد لقدام. نوطامون نتيا كما قلتي في الاول كان عندك ديما تحصيل متوسط، ماشي واحد اون ستوديوز، ولكن تبارك الله بقيتي غاديه بنفس الوتيره ووصلتي. يعني واحد اللي كيتبغى بنفس الوتيره كيوصل طوطه كيوصل مي اللي كيبدا يكسيري مره كيحفظ مره كيكسيري مره كيوقف، هذاك ربما ما كيقدرش يكمل، ربما كينعس تحت الشجره. Il faut jamais lâcher l'affaire, il faut persévérer ou avec la volonté كلشي كيحقق داكشي اللي بغا. ياك tu nous racontes sur ton premier projet. Elle insiste. اشنو لي سوسيتي ديال الماتريال اللي كتخدموا معاهم؟ هو اللي كتدير الفورنيسور. وي بيان سور مع ميديوار. مع ميديوار ما كيخدموش مع دي سوسيتي دو ماتيريال باسكو حنايا كنديفلوبيو ان لوجيسيال ولا اون ابليكاسيون ويب كنبيعوها نيشان الميدسان ولا لوبيتال. الماتيريال فورنيسور دو ماتيريال مثلا في ستاج ديالي دي ام 1 في انسيس صراحه ما عنديش درايه معاهم باسكو جيتي با
je n'étais pas orientée ça. J'étais orientée plus développement informatique d'une application web, justement, Oh. pas d'un appareil. Comment tu as pu trouver ton stage de deuxième année عاوتاني على هاد القضية Par contre, ما درتش كيفاش لقيتو. دفعت وي مي كانت دي زوفر اللي كانوا لا فورماسيون ديالنا يبروبوز كان واحد بيسكو كنا قرينا واحد لو موديول سميتو انسترومونطاسيون ريزونانس باغ ريزونانس ماغنيتيك نوكليير لو بروف ديالها كان هو لو ديريكتور ديال هذاك اللابوراتوار اللي فين دوزت ستاج وديك هو كانوا عنده واحد دو زوفر دو ستاج اللي بيان سور حنايا لو ماستر ديالنا اللي بريفيليجي انه يدفع عليهم يافي دوطخ بيرسون كانوا يقدروا يدفعوا عليهم وحنا دفعنا ودوزنا اونتروتيان دوزنا entretien justement c'était l'histoire avec التونسي دوزنا انا ويا l'entretien parce que les autres كانوا déjà بقاو stage وهي elle était pas très intéressée وانايا j'ai été plus intéressée وطرا واحد سوء تفاهم والحمد لله في الاخر جيت accepté après l'entretien هي فاش لقيت stage باهي un très beau parcours je suis fier c'est gentil merci beaucoup merci Rizet لعقوا بالك bonjour maîtresse de l'intelligence artificielle. Alors, l'intelligence artificielle, pas moi, parce que le domaine des choses que je n'avais pas expliqué, le traitement de signal des images fait deux parcours. Fait imagerie et technologie pour la médecine ou fait le parcours SMITO 7.6, système embarqué. Système embarqué, où l'intelligence artificielle. Enfin, ils étaient plus orientés vers ça. Je n'étais pas intelligence artificielle, mais j'étais orientée, on va dire, réalité virtuelle. C'est que tu rends la réalité virtuelle et vice-versa. Et tu traites les images. Enfin, c'était dans le domaine médical, justement. D'accord. Très bonne question. C'est par rapport à l'IA. L'intelligence artificielle. Maman, la signature. Maman. Ok, puisque عندك des lacunes في le développement informatique ما كتفكرش تبدلي الدومين سي وي شنو كتفكري دير Alors, justement, il faut savoir que le master d'IALI, il est basé sur le développement informatique, orienté domaine médical, comme j'avais dit, application médicale. عندي des lacunes, je les ai toujours eues, mais ما كيخلينيش هادشي نقول لا نرجع للور ونجلس ونقول لا انا ما كنعرفش ندير هادشي انا ما نديروش لا انايا دابا في لونتربريز وكنت قاتل كل نهار باش نخرج راسي ونقدر نديفلوبي لي فونكسيوناليتي اللي باغيني ندير واخا انا دي شوز ما مقرياهمش اللي ما شايفاهمش كنتفورم عليهم راسي وكنقراهم يعني واخا بيتيت سا با بروندر ان بو بلوس دو طون بارابور ا شي واحد اللي كيميتريزي داكشي ولكن ما كيهمنيش او موان ça va être un plus pour moi déjà ou ça va me forger ou pour l'instant ماشي ما كرهتش بغيت نجرب حظي مع هاد l'entreprise ناخذ de l'expérience avec eux surtout نربح de l'expérience avec eux ou après peut-être pourquoi pas changer de domaine pas de domaine mais de métier parce que le domaine غيبقى médical بغيت نبقى في le domaine médical mais le métier اللي غيقدر يبدلو نقدر ندير ingénieur d'application ça me fascine aussi fait moins de technique mais plus commercialisation ouais enfin à voir كتولف ما كتفهمش وتوالي pas le côté matériel ما فهمتش la question le côté matériel parce que j'ai dit matériel médical quand je dis matériel médical c'est ma technologie médicale en gros on fait le master يقبلوهم في هذا الماستر عندك informatique électronique داير traitement de signal ou la télécommunication بحالي انا quoi d'autre physique ingénieur physique appliquée oui المهم خاصك تكون ديجا قاري l'électronique traitement de signal informatique هادو les bases la physique هي ضروري لا باز ويكون عندك ضروري باسكو حنا هeureusement قرينا الانفورماتيك يعني واخا ما تقراش في ليسانس قاري ديجا في الدرس الانفورماتيك السلام عليكم les amis وعليكم السلام Salam Rim, merci beaucoup pour ce partage. Ma question est la suivante. Est-ce que c'est vrai qu'il est très difficile de trouver un boulot ou un stage pour une personne voilée? Alors, je ne saurais pas te dire exactement parce que Sarah, j'ai pas eu beaucoup d'amis qui étaient voilés, pardon. Mais oui. Quand je suis le centre de recherche,
كانت معايا تيزا دكتوره دايره الزيف لبنانيه دايره الزيف عادي جدا يعني ماشي كاينين بتات دي زونتربريز اللي ما يبغيوش سورتو الا كنتي في لو دومين دو ان دومين اللي عنده بلوس تي بلوس ان كونتاكت مع الكليون بتات ما يبغيوش يقدر يكونوا تعكولات عراقل مي باغ كونطخ في ان دومين اللي مثلا في ديفلوبمون انفورماتيك ولا جو سي با الكترونيك ميكانيك اي تو tu es plus dans ton truc يعني tu fais ça يعني que ça soit des la voile ou là je pense pas que ça va leur causer un problème mais je pense que si tu es en relation justement avec les clients parfois qu'il y a des entreprises qui يعكسوا mais ماشي كلشي كيف ما هنا في فرنسا كاين العنصريه شويه كاين شويه تحيز mais si tu te distingues de tes compétences de ta connaissance alors que tu sois voilé ou là tu vas l'avoir ton stage ou là ton CDI il faut te distinguer بالراس والهضره. Ça fait plaisir de vous voir. Oui, فهمتك. Ça fait plaisir de vous voir. هذا اللي قالها سي شعيب الوردي. En France bien sûr. Félicitations ريم. هذه لطيفة منجي. L'expérience ديالك في الفيستي. لاي فيستي. C'est une expérience géniale que je ne regrette jamais. Je ne regretterai jamais parce qu'à travers les festés, tu تعرفش على le monde extérieur. كنت في primaire collège lycée دار قرايه دار ليكول يعني صحابي ولا صحاباتي عندي في ليكول في ليسي ما كنتش كنخرج ما كنتش كندير حتى شي حاجه لي فيستي مكنني انني نتعرف على لو موند اكستيريور فريمون نتعرف على الناس بعقليات جديده بشخصيه جديده بواحد لونيفير فريمون لا ديفيرسيتي ديفير وسورتو كنت قرايه قلت لك في الاول انا كنت حقراها اونتر غيامي مي فينالمون كنت بلي سا ما فورجي مي فريمون تعلمت دي شوز اللي دابا الاغلاط اللي كندرتهم كنحاول دابا جو لي زيفيت باسكو هوغوزمون طحت فيهم شحال هادي ما نقدرش نعاودهم دابا بصح ton projet en France mon projet pour l'instant c'est نخدم واش كديري دابا كونجي لا نخدم باسكو وي دابا كنخدم ولكن نخدم اسي باش نربح اسي ديكسبيريونس اللي نقدر نخدم بزاف نديفلوبي راسي بزاف نديفلوبي السي في ديالي بزاف نديفلوبي المعرفه ديالي بزاف نربح من الاكسبيريونس ديال هنا في فرنسا حيت العلاقه ديالي في المغرب ميم ان تيرم دو ما سبيسياليتي ما كايناش في المغرب يعني فرنسا كتخولك انك كاين بزاف لي زونتربريز فرنسا سبيسياليزي في الدومين ديالي دوكو نحاول نربح ماكسيموم ديال المعرفه فوالا enfin l'avenir je sais pas مي ما كراش نبقى في فرنسا ديفلوبا فيها ديفلوبي حياتي فيها داكور دونك هذا هو سيتي لا دانيير كيسيون كانوا لي كيسيون بزاف كانوا لي كيسيون غزيرين فتنا ساعه درنا ساعه ونص درتي بحال اللايف اللي درت انايا تا هو درت فيه ساعه ونص جي رماركي سا بارك الله بارك بلا ما ندوي المهم ساعه توجور انتريسون باش تنشر المعلومات تعمل الفائده وجيسبر او موان نكون وصلت كوراج مي سكري هذا شوف لا دانيير كيسيون ونختموا ان شاء الله شكرا بزاف ريم بوغ هاد لو بارطاج اللي درتي معنا و سي فريمون سكتي ان لايف تري ريوسي الحمد لله جاوبي على كيسيون ديالك ربي وكنشكرك بزاف يوسف على هاد البادره المهمه اللي درتيها وجيسبر ان يوصل الصوت ديال كاع الناس اللي دازوا في لي لايف الناس اللي ما عارفينش واللي ما عارفينش فاش يتوجهوا او موان يتعرفوا على دو نوفيل سبيسياليتي و دو نوفو دومين وكم سا يقدروا يعرفوا راسهم شنو باغيين يديروا وباش نجاوب على لا كيسيون لا كونفيونس ان سوا ما كاينش سر موراها الحمد لله سي كوم سا و اما غتثق في راسك وغتثق في المجهودات ديالك وغتعرف راسك راك واش قادر ما قادش ولا tu vas faire semblant tu vas jamais réussir ou toujours la positive vibe toujours la positivité jamais lâcher l'affaire toujours persévérer positiver et inchallah ربي راه كيوصل كل واحد لداكشي اللي مكتب داكور
الله يحفظك ويحفظ جميع وليدات المسلمين. كدوي عليا. شكرا. بارك الله. امين. امين. دونك ريم اللايف ديالنا سالا غادي نديري فيه بالضبط 30 دقيقه. Merci شكرا beaucoup, Youssef. بزاف ومع السلامه ومرحبا بكم في اللايف ان Salam. شاء الله. اللايف الجاي ان شاء الله غادي نحاولوا نستضيفوا ضيوف جدد مع الى اللقاء. باي.